السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثاني المتوسط، اليوم إن شاء الله نراجع مع بعض درس النسبة المئوية، نحل أسئلة عليك إن شاء الله، وفي سؤال أو اتنين عن الباب التاني اللي هو بيتكلم عن إيه شباب؟ الانعكاس والتماثل والانتقال أو الانسحاب. طيب يا جماعة، بقول لي أول سؤال: احسب ذهنيا 20% من 200. طالما يا جماعة السؤال ده جايلك اختياري حلها براحتك، سواء ذهني أو جبري براحتك خالص، الحل يا إما ذهني أو جبري. فاللي حافظ الجدول مثلا 20% يا جماعة، ده 20% يعني 20 على 100، لما صفر نروح مع صفر، هسه 2 على 10 اقسم على 2 فيها 1 على 2 فيها 5 خمس. تمام كده. ففي ناس حافظاها طبعا 20% تساوي خمس، أو لو أنت مش حافظ تقول له كده 20 ضرب 200 واقسم على 100. صفرين تحت راحوا مع صفرين فوق يا جماعة، 2 ضرب 20 بيساوي 40. طبعا لو انت عارف كده يبقى 100 على 5 أو خمس، طريقة اللي هي ذهن التانية، 5 ضرب 200 هي نفسها يا جماعة، بقسم كام؟ 200 على 5 هيدينا برضه كام؟ 40. السؤال ده بيقول لك قدر. أقدر يا جماعة بالتقريب. التقريب عندك طبعا ممكن يكون بأرقام متناغمة، أعداد متناغمة، أو بالتقريب العادي يا جماعة. 24% من 44، طبعا دي أقربها بسهولة جدا. 24% إلى كام؟ إلى 25%. هي بتكافئ يا جماعة كسر، بتكافئ الربع، يبقى هضرب ربع ضرب 44، هي نفسها بالظبط لو بقت 44 على 4 يديني 11. السؤال التالي: احسب ذهنيا 10% من 350. 10% هي نفسها واحد من من 10، أو لو أنت ناسي هتقول له 10 ضرب 350 على 100. صفرين تحت مع صفرين فوق يا جماعة راحوا، يبقى لك كام؟ 35. حبيت أحسبها ذهني برضه، ممكن تقول له 10% يعني كل 100 منها 10. طبعا 300 يا جماعة يبقى 30، وال50 نص ال10 5. قدر نفس المعنى برضه يا جماعة. النسبة المئوية، طالب هنا النسبة 7 من 11. يا شباب هقرب هنا، أقرب دي بسهولة إلى كام؟ إلى 10. أنا بقرب إما العدد الأول أو التاني أو الاتنين مع بعض، حتى النسبة كام بقربها. تمام كده. 7 جمع من 10 يعني 7 على 10. عايز أخليها 100 دي، اضرب في صفر فوق وصفر تحت، 10 في 10. اضرب في 10 في 10 يا جماعة، 70 على 100 يعني 70%. أختار 70%. السؤال التالي بيقول لك ما قيمة، طالما قال لك ما قيمة يا جماعة يبقى ممنوع التقريب، هنا ممنوع التقريب أو التقدير. أحل الحل الأصلي. احسب 35% من 8 يا جماعة. هعمل أضرب 35 هنا يا جماعة الأول ده بس، أحسب أشوفها بكام. هنا ضرب، كده ليه؟ ضرب يا جماعة، دي مش موجودة خالص. طيب 8 في 5 ب40، صفر معانا ال4، و8 في 3 ب24، و4 28. صفر الخانة، أحط الرقم ده هنا يا جماعة، 8 برضه نفس الرقم، يبقى صفر 8 2. نجمع على صفر 8، ينزل 8 10، صفر على 1 بعد يا جماعة 3، يبقى 30 80. طبعا دي بتكتب كده يا جماعة 35 88 على 100. الضرب عملته خلاص. أما أقسم يا جماعة على 100، حط الفصل بعد كم رقم؟ رقمين. طب ممكن تغير صفر مع صفر، كده الفصل بعد رقم 1 هتساوي 30 و8 من 10. لو كان زي ما هي صفر عادي، صفر في المقام في اليمين ملوش أي قيمة يا جماعة، ماله أي قيمة. السؤال اللي بعده: ويا جماعة النسبة المئوية للعدد 62 من 186. قانون طبعا يا جماعة، القانون المئوي بيقول لك النسبة المئوية الجزء بتساوي النسبة في كام يا شباب؟ النسبة ضرب الكل. الجزء يساوي النسبة ضرب الكل. تمام كده. طلب مني النسبة، يبقى النسبة هتساوي الجزء على الكل. الجزء اللي هو 62 اسمه 186، واضرب في 100%. هجيب النسبة. أقسم دي ازاي؟ اضرب اسم مطولة، قول له 62 186.
ينفع يا جماعة أقسم 62 على 186؟ طبعا الرقم ده أصغر، 62 أصغر من 186، يبقى أزود هنا صفر وأحط هنا صفر وفصل. وأقسم إزاي يا جماعة بسهولة؟ أقسم 6 على 1 هيدينا 6. طبعا بالتجريب يا جماعة جربتها من شوية، 6 ضرب الرقم ده هيطلع لك فوق ال1000. فلو قلنا 5 900 يا جماعة، 5 ضرب 1 500، الرقم ده هيطلع لك 400، يبقى كده 900. أكبر من الرقم ده ما ينفعش، لازم الرقم يطلع أقل من ده. فهتطلع في الآخر 3 ضرب 6 ب18، 3 ضرب 8 24، 1 25 على 2. 3 يا جماعة ضرب 1 ب3 و2 5. أصبح 500 أقل من 600، تطرح عادي يا جماعة، أطرح عادي. استلف بقت 10 طرح 8 ب2. عندك 6 بقت 1 يا جماعة، دي 1 11 ناقص 5 ب6 صح، دي بقت إيه؟ صفر. رجعت 62 تاني، يعني هعمل جديد تاني، أقول له هزود صفر وأقسم، أقول له فيها 3 وأضرب، يدينا يا جماعة برضه 5 5 8، أطرح 62 وأضرب نفس الكلام برضه يا جماعة، أحط صفر وخمسة 5 8 وهكذا. يبقى كل هالمنا هي كام؟ 3. وصلنا ازاي يا شباب؟ بتساوي 33 و3 بالتقريب يا شباب، بالتقريب. السؤال التالي، ما العدد الذي 18% منه 54؟ قال لي يا جماعة كلمة منه يبقى المطلوب عندك الايه؟ الكل. خلاص، طبعا انت عارف ان ايه بتقول الجزء بتساوي النسبة في الكل. المطلوب يا جماعة الكل، يبقى هقسم على النسبة، اقسم على نون واقسم على نون، تروح مع دي، مطلوب الكل بس. يبقى الكل هتساوي النسبة، معلش يا جماعة، الجزء اللي هو كام عندك 54 على النسبة اللي هي كام 18 من 100 في المية، ولا في من 100 يا شباب. في حالة القسمة يا جماعة مينفعش أقسم على الرقم فيه فصل، لازم أخلص منه. أخلص منها إزاي؟ اضرب لبسط ومقام في 100. طب ليه 100 بالذات يعني؟ ليه ما هو 10؟ عشان تحرك الفاصلة خطوتين تطلع بره خالص، أصبحت 18 والرقم فوق 54، وأحط صفرين يا جماعة نضرب 100. هنا أقدر أختصر يا جماعة عادي، أو أقسم اسم مطولة براحتك بكيفك، بس هي هنا تتقسم عادي بسهولة سهلة. أقسم مثلا البسط والمقام على 9 على 9 على 9، تبسيط يعني. 54 على 9 فيها 6 وأحط صفرين. 18 على 9 فيها 2. 600 اسم 2 بيدينا كام؟ 300. اشترى تاجر جهاز كهربائي بمبلغ 244 وباعه بربح 6%. طالما قال لي يا جماعة ربح، يبقى أنا هحسب 6% تساوي كام وأجمعها على السعر الأصلي. تمام كده؟ يعني هحسب 6% من 244 وبعدين أجمعها على 244. لو كان قال لي بخسارة كنت أطرحها، أحسب برضه ولا أطرحها في الآخر. طب 6% يا جماعة معناها 6 من 100 أو على 100، يبقى 6 ضرب 244 على 100. اضرب عادي وخلي القسمة بعدين. 6 ضرب 4 ب24، 6 ضرب 24 و2 يبقى 26. 6 ضرب 2 ب12 و2 كمان يا جماعة 14. الفاصلة ولا كم رقم؟ هنا 100 صفرين بعد رقمين، يبقى أقول له الحل 244 زائد 14 و6 و94%. طبعا لما يا شباب هنا فاصلة ورقمين، أحط هنا فاصلة وإيه وصفرين وأجمع عادي خالص. يبقى هنا دي زي ما هي جزء من 100. 44 و14 كمان، 4 و4 عندك 8، 4 و1 5. يبقى السعر يا جماعة بعد الربح 6%، 258 و64 إيه من 100. راح في السؤال هو ده السؤال. السؤال رقم 9 يا شباب، قول الكسر الاعتيادي المكافئ لكام 60%. 60% يا جماعة ل60 على 100. تعرض الصفر مع الصفر، اختصر اقسم على 2 واقسم على 2 أبسط صورة. 6 على 2 فيها 3، 10 على 2 فيها كام؟ 5. يبقى يكافئ 3 على 5 يا جماعة. يكافئ
3 على إيه؟ على 5. رقم ج. السؤال التاني صح وخطأ. العددان المتناغمان يا جماعة عددان يسهل جمعهما ذهنيا. طبعا دي عبارة صح. طب ليه؟ إيه هي المتناغمة أصلا؟ اللي هي مثلا 30 40 كلام من زي كده، أرقام سهلة الجمع اللي فيها صفر. يعني مثلا لما أقول لك الأسهل إيه؟ أقول لك اجمع لي 53 زائد 28 ولا أجمع 50 زائد 30 يا جماعة. دي قربتها متناغمة. 50 دي قربتها إلى كام؟ 30 ونجمع 80. فالإجابة صحيحة. إذا كانت الكمية الجديدة أصغر من الكمية الأصلية يا شباب فإن التغير المئوي يسمى النقصان. الجديدة يا جماعة أصغر يعني بيقل. تمام كده؟ طبعا لما أجيب تغير مئوي بيساوي إيه؟ بيساوي الكمية الجديدة طرح الكمية الأصلية. لو جديد أصغر على مقسوم على مين؟ على الفرق بين أو على الأصل. مقسوم على الأصل. مقسوم على الأصل. تمام. طيب إذا كانت الكمية الجديدة أصغر من الكمية الأصلية فإن التغير المئوي يسمى نقصان مئوي. يعني الكمية يا جماعة الأصلية كانت أكتر كبيرة نقصت يسمى نقصان. طبعا دي برضه عبارة إيه؟ عبارة يا جماعة صحيحة. هو التغير المئوي بيساوي يا جماعة بشكل عام بيساوي الكمية الجديدة الجديد طرح الأصلي وأقسم على مين؟ على الأصل. يسمى المبلغ الذي يتم طرحه المبلغ الأصلي ربح. هو طرح ما يسمى ربح كيف؟ لا يسمى خصما. يسمى خصم يا جماعة أو تخفيض. يبقى ده غلط. التغير المائي هو نسبة تقارن مقدار التغير في كمية ما بالنسبة للكمية الأصلية. عبارة صحيحة. طب 1% يساوي 1/10. ينفع يا جماعة؟ 1% يعني 1/100. 1% يا جماعة كتب كده. هل ده يساوي ده؟ ده جزء من 100 ده جزء من 10. طبعا الإجابة إيه؟ خطأ. الربح المئوي طالما ربح يبقى زيادة على طول ويسمى المبلغ زاد فعلا تمن البيع. طبعا العبارة كما صح. 75% تساوي ربع. طبعا الإجابة دي غلط. ليه يا جماعة؟ 5% بتساوي 3/4. حفظ النسبة دي. إنما الربع ده يساوي إيه؟ 25%. أوجد التغير المئوي وبين إذا كان التغير زيادة أم نقصان يا جماعة. التغير بيساوي إيه يا شباب؟ التغير بيساوي الكمية الجديدة طرح الأصلي مقسوم على كام؟ على الأصل. صح؟ طبعا بضرب في 100% لأن هو نسبة. ده التغير يا جماعة. التغير المئوي. تمام كده؟ يعني هتساوي الجديد عندك بكام؟ ب10 طرح 6 على الأصلي اللي كان 6. يعني يا جماعة بتساوي 4 على 6. اختصرها أبسط صورة أقسم على 2 وعلى 2 على 2 على 2 هتساوي 3 على كام؟ 2 على كام؟ على 3. تلتين أنت حافظها اللي هي بتساوي كام؟ اللي هي 6/10. صح؟ أو تعملها كده بشكل اسم مطولة 2 اسم 3. طبعا يا جماعة لا يجوز لأن ده أصغر من ده. أحط 0 وصفر زي كده. 20 على 3 فيها كام؟ فيها 6. طيب اضرب 6 في 3 ب18. اطرح ادينا برضه يا جماعة 2 رجع تاني 2 تاني. حط 0 فيها 6 وهكذا إلى ما لا نهاية يا شباب. قربها بالتقريب هتساوي إيه؟ 6/10. 6/10 أنا بضرب في 100%. 6/10 ضرب 100% يدينا إيه؟ 60%. الورقة التانية يا شباب. بيقول لي هنا يا جماعة أول قيمة س في الشكل الآتي. طبعا خدنا قبل كده بيقول لك لو عندك خط مستقيم الزاوية دي بتساوي كام يا جماعة؟ 180 درجة. لأن دي على بعضها 360. فعندي مثلا هنا خط مستقيم يا جماعة أهو. ده كل ده على بعضه ب180. طب عايز س أقول له س بتساوي 180 طرح 79. اطرح 10 طرح 9 1. تصرفت في 1 بقت 7. 7 ناقص 7 0 ناقص 1 101. نفس الكلام هنا برضو. دي كلها على بعضها
ب180 درجة. يبقى أقول له س بتساوي 180 طرح 45. صفر مينفعش أستلف بقى قد 10 ولا بقت 7. 10 طرح 5 ب5. 7 ناقص 4 ب3 نزل من 1 يبقى 135 درجة. السؤال رقم 3. أوجد مجموع قياسات الزوايا الداخلية لكل ضلع عمليات يا شباب. طيب يا جماعة، عندنا قانون بيقول لك إيه؟ مجموع قياسات الزوايا الداخلة بتساوي ن ناقص 2 ضرب 180. إيه هي ن؟ عدد الأضلاع. طب قال لي مثلا يا جماعة ن ب18، يبقى 18 طرح 2 مضروبة في كام؟ في 180. يدينا 16 ضرب 180. صح؟ هاجي في جنب كده وأعمل إيه؟ خليها في جنب أهو. أضرب بس 16 في 18. طب والصفر نخليه نحطه بعدين. يلا 6 ضرب 8 ب48. 6 ضرب 1 ب6 و4 10. صفر الخانة. 1 في أي حاجة زي ما هي 18 يا جماعة. أجمع بس يبقى 8 0 و8 8. 1 1 2. يبقى الحل 288 وأحط الصفر اللي هو ده. يبقى 2800 وكام؟ و80. طب ده هنا يا جماعة ن ب12 20. يبقى 20 ناقص 2 ضرب 180. يعني 18 ضرب 180. في جنب برضه يا جماعة كده وأضرب إيه؟ 18 في 18. في صفر أخليه بعدين. 8 ضرب 8 ب64. 8 ضرب 1 ب8 و6 14. صفر الخان. 1 ضرب 8 8. 1 ضرب 1 1. نجمع يا شباب. 4 زي ما هي. 4 زائد 8 12. أدي 3 2 و1 إيه 3. يبقى الحل 324. ونحط الصفر يا جماعة اللي هنا. يبقى 3240. ده قياس إيه؟ مجموع الزوايا الداخلية الضلع ذو 20 ضلع. طب السداسي يا شباب 6 ناقص 2 ضرب 180. يعني 4 ضرب 180. طبعا ضرب هنا مباشر. 4 صفر بصفر. 4 في 8 ب32 مع 3. 4 في 1 4 و3 كام؟ 7. يبقى 720. ننتقل للسؤال التالي. يقول لي ارسم صورة الشكل بانعكاس حول المحور المعطى. عشان ارسم الإجابة أعمل بس انعكاس النقط لوحدها، كل نقطة لحالها. يعني مثلا نقطة باء تبعد عن الخط ده يا جماعة مسافة 1. برضه أبعد الطرف كده يا جماعة 1. أحط هنا كده وأحط نقطة باء. باء شرط. ج بالمثل تبعد برضه يا جماعة 1. أبعد 1 من المحور ونحط نقطة إيه؟ ج شرط. ألف تبعد قد إيه؟ أعد 1 2 3 كمل 4. أعد برضه يا جماعة عند المحور 4. 1 2 3 4. ونحط نقطة إيه؟ ألف شرط. باقي بس أوصل يا جماعة الباء بالألف بالجيم كده. دي يا جماعة دي صورة إيه؟ صورة الشكل.